السلام عليكم البنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كالعادة جيت ن partager معكم اخر مشترياتي اللي خديت مؤخرا. كل مرة فيما كنشري شي حاجة كنبغي نشاركها معكم ونفتحها معكم لاول مره. المهم تخسر لي l'aspirateur ديالي، ف قلت غادي نجرب هاد la marque هادي ديال l'aspirateur اللي هي Tineco. صراحة ما كنتش باغا ناخذها، كنت مترددة انني ناخذ la marque Tineco حيت كنت باغا واحد la marque اخرى. خديت هاد la marque ديال Tineco ال S 7، دابا هما راه واصلين ال S 9، يعني واصلين ال S 9، انا خديت ال S 7. المهم البنات غن partager معكم وغنفتح معكم هاد ال pack هذا اللي وصلني اليوم، وغادي نفتحو معكم اليوم. متحمسة بزاف وغادي ن aspirer من حداكم الزربيه ونشوفوا واش كي aspirer مزيان ولا لا. لقيت بزاف الاراء، من بينهم الاراء اللي كيقولوا كيتخسر لهم داغي، وانا والله ما كنت باغا ناخذ زعما Tineco، انا كنت باغا ناخذ كوبولد. غير الدار صغيره، كوبولد زعما غالي، ما يمكنش تاخذ كوبولد لدار صغيره. مرة اخرى ان شاء الله نقضيو بهذا ونبداو على بركة الله. نفتح معكم هاد la commande. L'aspirateur فيه زعما واقيلا جوج ديال، واحد كي aspirer وواحد كي laver، يعني جوج، وعاد فيه واحد des cadeaux، واقيلا كاينين شي 11 pièces على ما كنظن. المهم غادي نفتح معكم هاد الكرتونه. صراحة راه ثقيل، راه ماشي خفيف، يعني طبعا ما كاينش ما احسن موس حادة. Voilà، طبعا راه غادي يكون عنده كيفاش كيتلصق وداكشي. Les accessoires اللي كاينين انا غادي نوريهم لكم دابا حيت لقيتهم مرسومين هنايا، كيفاش تعدلوا، كيفاش تلصقوا هادو، كيفاش زعما الطريقة كيفاش تخدم به، كيفاش هادي، مكتوب كلشي هنايا مرسوم، واحد جوج ثلاثه. المهم كتلصق. هذا الكتاب ديالو، هذا ال guide، ضروري ما كتلقاو فيه ال guide ديالو. شفتوا ال guide هنايا ال page ديالو وداكشي. هادي ملي جيت نقطع الكرتونه قصو. كنجيو هنا نجبرو les accessoires ديالو، معلومات عليه. ملي غنسالي unboxing غادي نقول لكم المعلومات عليه، حيت كان ال S 6 وكان ال S 7 اللي فيه ال promotion. هذا اليد يمكن ديال l'aspirateur الثاني باش نقدروا نوريو مزيان. شوف هذا الطول ديالو، هانتوما الطول ديالو كيفاش. شنو هادو les accessoires ديالو كامل؟ ماشي les accessoires هادو، راه l'aspirateur نيت كي aspirer. هذا داك الصغيور، شوفوا هذا تقدروا aspirer و به حتى الطوموبيله ماشي غير هذا زعما القنات ديال ال canapé وداكشي، ولكن راه كيصلح زعما تهزو معكم ت aspirer و الطوموبيله خفان زربان. هادشي هذا رانا ما نفتحوش باش ما يتلفليش. هادشي هادي ديالو حتى هذا باش تنظفو، هذا كامل كيتلصق. هانتوما دقيق لهادي فيها الفرفاره من هنايا. صراحة هادشي انا كيحمقني نفتح داكشي الجديد كيحمقني نعمل ديك تشريك تشريك تشريك. هذا جا cadeau ال produit ديالو، هذا ال produit ديالو باش تسيق وتجفف. وهادي اخيرا غادي نتهنى من الجفاف. انا كان عندي aspirateur sec، كانش عندي humide، هو اللي كيسيق كيجفف. شفتوا هذا هو اللي كيجفف، وهذا راه ساهل التركاب. Aspirateur اللي عاد aspirer و به الزرابي والغبره وداك الشيء، والاخر اللي عاد تجفف به. هو كيفاش كيجي داير، شفتوا كيفاش كيجي داير كامل كيتلصق وساهل. وهذه من اللور كيفاش عامله باش كت aspirer، وهذه كتدير هكا وتدور وكلشي. هذا اللي محطوط هنا هو فين كتحط هذاك l'aspirateur humide، هذا هو ديالو. ملي كتسالي به كتمشي تحطو فيه، ولكن ما خصوش يكون قريب للماء. وهو فين كيتشارجا. غادي نركب هذا ودايرين لك الثالث اللي هو هذا، نديرو هنا من فوق نلصقو قدامكم. ها هو تلصق، هذا هو اللي كيتلصق هنا. خمسة راه مقلوب، ها ساهل شن. حيدو طبعا هاد الميكا. Hop là، واو واو واو، شوية ثقيلة هادي ولكن ماشي مشكل. هنايا فين كيتجمع برا هنا كاين الضو، كاين هادي، كاين الضو، كاين كلشي déjà مشارجيه. ها ال batterie، وهادي اللي هنا هي نيته. شوف بلاتي نحيدو هاد اللعيبة. اوه المهم هادي اللي هنا هي نيته، ملي كنحيدوها شوفوا البنات من هنا كتحيد هكا ياك، وهادي ها هي نيته كتلصق هنا. هانتوما هي نيته كتلصق باش كتمشي تحط في البلاصة ديالها وباش كتشارجا. Donc هادي كتخدم في هذا laveur، كتخدم في هذا ال sac، هذا اللي كنسيقو به وهذا اللي كنشفو به الزرابي وداكشي، فهمتوا ال plan؟ Donc التركب ديالو ساهل كلمة، وهذا اليد ديالو تا هو غنركبو دابا مع التليفون، ما يمكنليش يبين لي زعما l'aspirateur كامل. المهم البنات هنا جيت باش ن aspirer هاد الزربيه اللي صافي تقريبا شهر ما aspirit ها، كنشطبها حيت كانت خاصة لي l'aspirateur. aspirat الزربيه احسن من l'aspirateur اللي كان عندي، وعاد هذا راه فيه غير ال mode الاول، راه فيه جوج les modes، فيه حتى ال max. صراحة aspirat لي الزربيه مزيان مزيان، ومي كتعملوا داك ال max هاد الزربيه الا كان تحت منها شي حاجة الغبرة حتى هي كتجبد. صراحة واعر، عجبني l'aspirateur sec بزاف بزاف بزاف. صراحة كنت مترددة اني ناخذ هذا l'aspirateur ديال تينيكو، حيت بزاف د الاراء وصلوني عليه باللي ماشي كيتخسر كيتبلوكا، ولكن ماشي على l'aspirateur sec، على l'aspirateur laveur، حيت هو اللي خايفة منه انه شي نهار يتفورالي. ولكن هذا ديال ال sec صراحة شي حاجة اللي واعرة. في هاد الاثناء جيت نجرب معكم l'aspirateur اللي هو laveur. دايرين كتعملوا غطايه ديال ال produit اللي هو تينيكو، اصلا مكتوبة خاص تينيكو وصافي، ويطرد الماء، كتعمروا الماء مزيان وكتجيو وكتبقاو ت aspirer يو هكايا اي بلاصة، راه حتى لا كانت شي حاجة كتسف، يعني aspira الزغاب، الغبرة، الماكلة كتجر معاه. غير انا هنايا راه ما عنديش الزليج. شوفوا دابا حنا عندنا هذه الارض بحال هكا، ماشي بحال الزليج ولا الباركي، صافي كي صراحة الاوساخ ملي كيكونوا كيلصقوا مزيان كتبغيش تحيدو، فكنبقى نعاود ونعاود، وملي كتفزك كيولي بسهولة انك دير. هنا كندوز تجفيفه ساهله ماهله، au même temps كاينه هنايا الزرار هنا كت changer، ملي كت changer هنا بلا دابا دايرين auto، هنا كت changer كتبرك هكا كيولي الجهد، الا كان الوسخ بزاف كيولي كيعمل السرعة، وهنا كتنشف وكتسف به داكشي اللي كيكون زعما الاوساخ اللي كيكون مثلا البايض، مثلا شي حاجة خايبة باغا تجمعها هكا داغ الشنطة. ولا كتعمل ولا عملتي auto ما كي décharger ش داغي، وال max راه داغي كي décharger. Mais انا ملي كنت غادا ندير غير تجفيفه خفيفة كنعمل غير auto، كنعمل auto بحال هكا صافي كنجف في الدار كاملة كاع الاوساخ اللي كيكونوا الشعر اي حاجة كتكون كتسال. كنمشي انا اصلا كنمشي طول هكا، كنبقى نرجع عاوتاني هنا وكنمشي كنكمل هاد الجهة وكنولي نجي كنكمل هاد الجهة. نسيت ما قلتلكمش واحد الحاجة كتكون فيه، شوف هو كيتدفع راسو براسو، انا ما كندفعش هو كيدفع، انا ملي كنحط يدي عليه وكنرخي يدي كيبقى هو دافع غادي وانا عاد تابعاه، يعني ما كنحتاجش ديك الجهد باش ندفع، لا هو كيمشي دافع راسو براسو هكا صافي. كنجي في هاد ال coin هكا من في دار كنكملو هكا باش كتبقى الدار دائما نقية ودائما مجففة والوسخ ما كيكونش. وهاد صراحة هذا ماشي الباركي، هذا دايرين بحال ديك البلاستيكه هي اللي صراحة الاوساخ ضروري خصكم تشفوها باش ما يتلصقش فيها. الناس اللي عندهم هاد النوعية الارضية بحال هكا خص ضروري تجفوها. Sinon الوسخ ملي كيتلصق فيه ما كيبغيش يحيد حتى كتشد شي حاجة حارشه وتحكو عاد كيتحيد. صافي، هنا فاش ساليت التجفاف، هذا هو الماء اللي كنكونوا جمعنا. كيقول لك صافي كتبركوه هنا باش نجبدوه، ياك؟ حنا جبدناه. اللي وهذه هكا راها ساهله. كتلقاو هنا كاع الازبول والشعوره اللي كيكونوا في الارض كيتسافوا حتى هما، بحال كي aspirer en même temps كيجفف. هنا البنات، داك الماء اللي كيبقى هنايا كنهرقوه، ما كنخليوهش هنا، باش ملي كنساليو كنغسلو l'aspirateur، حيتاش الا ما غسلتوهش كيدير الريحه، هذيك ال rouleau اللي كيكون ملصق فيه كيدير الريحه، فضروري نغسلوه. هنا من بعد ما ساليت انايا التجفاف، aspiré ت الدار وكل شيء، شوفوا هنا شحال الاوساخ. هذه غير الزربيه شحال كتجمع لي ديال الغبرة وعاد كتخرج لي القطن. هنا كيكون هكا présenté بحال هاد الطريقة هذه، هكا كيجي هكا بحال هكا باش كنغسلوه. هاد اللعيبة هادي انايا كن aspirer بها الكاما وال canapé، اي حاجة من الفوق. هادي كن aspirer بها القنات حدا اللوح، حدا الرجلين ديال ال canapé، الجناب ديال ال canapé كن aspirer بها. هذا كن aspirer به، راه وريت لكم. بالنسبة لطريقه الغسيل، هنا قلت لكم كنحطوا ال produit هنا، ومين تجيو تحطوا ال produit هنا هزوا هادي، حيت ما خصوش يتكب الماء، حيت ربما يتكب الماء وتجي تكبوا الماء. كنعملوا غطايه كيف ما قلت لكم في الفيديو، غطايه ديال تينيكو produit. هنا راه دايرين لك خاص فقط تينيكو solution. صافي، موراها كنكملوا بالماء وكنسدو هكا وكنجيو لواحد ال mode هنا. انا دابا راني غاسله، غير غنوريكم. كنبركو هنا، راه vraiment كيدير الصداع. كنبركو هنا صافي وكيت aspira وكيتغسل وكلشي. انا هادي كنخليها هنايا باش كت charger لي، كيدير 5 ساعات باش كيت charger complet، فهمتوا؟ يعني انا مي كنبغي زعما غادي ن aspirer بهذا ولا هذا، خاصني نخليه 100% باش يدوز لي الدار كامله، حيت الا عملتو ديك max راه كي décharger داغي. هنا كيكون الفيديو ديالنا سالا. كنتمنى يكون الفيديو نال الاعجاب ديالكم. ما تبخلوش ليا ب les likes وال partage. السلام عليكم، bye bye، تهلاو فراسكم.